الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم في الله أبو يحيى نسيم الله مسعود. طبعا نحن منذ أيام نذكر لطلابنا الكرام طريقة تصاريف الأفعال مع الضمائر، وطريقة تصاريف الأفعال بالإشارات، وطريقة تصاريف الأفعال في الجمل. عادة الطريقة المعهودة عندنا في معاهدنا التعليمية وفي مدارسنا الدينية هي طريقة تصاريف الأفعال. أي طالب في الصف الأول والصف الثاني والصف الثالث لو أجلسته وقلت له أسمعني تصريف كذا يسمعك، ولكن يسمعك فقط تصريف الفعل. مثلا لو قلت له أسمعني نصر ينصر فهو يسمعك. لو قلت له أسمعني ينصر ينصران ينصرون يسمعك إلى الأخير، وهم يتقنون جيدا ونحن كذلك اتقناها وحفظناها والحمد لله على ذلك. فنحن الطريقة التي نحن نقدمها لطلابنا هي تختلف قليلا. تختلف في ماذا؟ تختلف في الإشارات. نحن نستعمل فيها إشارات، نقول للغائب المذكر نشير باليد اليمنى، وللغائب المؤنث نشير باليد اليسرى، وللمخاطبين من المذكرين نشير باليد اليمنى إلى الأمام لأن المخاطب يكون أمام، وللمخاطبات المؤنثات نشير باليد اليسرى إلى الأمام، وللمتكلم نشير إلى أنفسنا لأن المتكلم هو الذي يتكلم. فبهذه الطريقة من ناحية هذه، ومن ناحية أخرى أنها تصريف الأفعال مع الضمائر، وفي بعض الأحيان تصريف الفعل في الجملة، وفي بعض الأحيان يكون بطريقة السؤال والجواب كما رأيتم في المقطع السابق عندما بينا وقلنا أليس مسلما؟ بلى هو مسلم. هل هو حاضر؟ لا بل هو غائب. فبهذه الطريقة عندما الطالب يحفظ تصريفا يستفيد كثيرا. أنتم رأيتم في المدارس كذلكم، وفي هيئة وفاق المدارس العربية باكستان كذلكم رأيتم هناك تقادير تكون مستويات للناجحين. فمثلا المقبول ناجح ولكن درجة أقل، ثم بعده أرفع منه درجة جيد، ثم أرفع منه درجة جيد جدا، تقدير جيد جدا، وهناك مستوى أرفع يسمى ممتاز، وهناك في بعض المدارس يكون ممتاز مرتفع. فهذه التصاريف التي عندنا في المدارس كلها بتقدير ممتاز، ولكن هناك طريقة تقدير ممتاز مرتفع وهي بهذه الضوابط. مثلا نستعمل فيه الإشارات كذلك، ونبين نصرف الأفعال مع الضمائر وفي الجمل، ويا حبذا لو كانت بصيغة السؤال والجواب مثل ما لاحظتم في التصاريف السابقة، وستلاحظون في هذا التصريف كذلك. اليوم اخترنا لتصريفنا جملة بنفس الطريقة، بطريقة السؤال والجواب مع الإشارات. اخترنا هل يجيد العربية؟ أجاد يجيده بمعنى هل يحسن التكلم بالعربية؟ هل يقدر على التكلم بالعربية؟ هل يتقن اللغة العربية؟ جيد. في هذه الطريقة نسأل والجواب يكون نعم يجيدها. يجيدها بمعنى يحسنها، يمكنه أن يتكلم باللغة العربية، هو قد تعلمها، يقدر على النطق بها. كل هذه معاني ليجيدها. جيد. فنسأل مثلا هل يجيد العربية؟ نعم يجيدها. هل يجيدان العربية؟ نعم يجيدانها. هل يجيدون العربية؟ نعم يجيدونها. هل تجيد العربية؟ نعم تجيدها. هل تجيدان العربية؟ نعم تجيدانها. هل يجدن العربية؟ نعم يجدنها. هل تجيد العربية؟ نعم أجيدها. هل تجيدان العربية؟ نعم نجيدها.
هل تجيدون العربية؟ نعم نجيدها. هل تجيدين العربية؟ نعم أجيدها. هل تجيدان العربية؟ نعم نجيدها. هل تجدن العربية؟ نعم نجيدها. هل أجيد العربية؟ نعم تجيدها. هل نجيد العربية؟ نعم تجيدانها. هل نجيد العربية؟ نعم تجيدونها. هل أجيد العربية؟ نعم تجيدينها. هل نجيد العربية؟ نعم تجيدانها. هل نجيد العربية؟ نعم تجدنها. فأنتم طبقوا هذه الطريقة في معاهدكم وفي مدارسكم وفي مكاتبكم، بإذن الله تعالى سيأتي بثمارها. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.